الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة التعلم والمعرفة في حصة جديدة التي سوف تكون حول حساب التسارع أو لاكسيلاراسيون. كيف شفنا في الحصة السابقة عرفنا كيفاش نحسبو بزاف ديال الحوايج، يعني بزاف ديال لي فيكتور، يعني هاد أوتيتا كيفاش نديريفيو بارابور لو طون، أو في كيفاش نديريفيو تا هو بارابور لو طون، و أو ار كذلك كيفاش نديريفيو بارابور لو طون. دابا بما أننا تعلمنا لهادوك كيفاش نديريفيو بارابور لو طون، دونك غادي تسهل علينا القضية. يعني اللي ما شافش الحلقة الحصة الفايتة راه ما غادي يفهم والو في هادشي، ما غادي يقبل والو. مفات لا كان عنده شوية مع إلا كان قاري الميكانيك دو بوان غادي يفهم، ما كانش قاري ما غادي يفهمش. المهم بالنسبة لهاد الديريفي ديال ار والديريفي ديال ثيتا والديريفي ديال في بارابور لو طون راني درتهم في الحصة الماجية، يعني دابا غنديرو تطبيق الحصة السابقة ماشي الماجية عفوا. ودابا غنشوفو كيفاش غنديريفيو دابا هادو. كيف كنعرفو لاكسيلاراسيون، نبداو على بركة الله. لاكسيلاراسيون ما هي إلا الديريفي ديال السرعة، يعني غاما كنرمزو لها بغاما ام بارابور ار كتساوي هي الديريفي ديال في ام بارابور ار سور دي تي بارابور ار. كتشوفو هنايا عندي الجمع بحال بندير فيه هادو كلهم بريم. حنا غنرمزو لواحد الرمز باش نتهناو من هادشي، غندير واحد الرمز اللي هو حنا غنديروه، هو مكاينش، الرمز الصحيح هو هذا. يعني دابا باش تشتق هادي غدير هي دي دو ار بوان او ار سور دي تي بارابور ار بلوس ديريفي ديال ار تيتا بوان او تيتا سور دي تي بارابور ار بلوس ار في بوان سينوس تيتا او في كامل ديريفي ديالو دي تي بارابور ار. هادو كاملين بنديريفيهم، كنديريفيو هذا وهذا وهذا. انا هذا غنوضعو، انا هذا غندير لهاد، غادي نحسبو دابا بواحد بواحد، غنحسبو هذا وغنحسبو هذا وغنحسبو هذا واحد بواحد. المهم هذا غنوضعو انايا، هو ما كايناش في الاصل، يعني في ورقة الوسخ انت ديالك غادي دير هاد القضية هادي، غتاخد هي ار بوان او ار بحال باش تشتقها ودير واحد بريم هنا ودير بارابور لو طون. كتشوفو معايا عندكم هنا دو فونكسيون، يعني دو فونكسيون كديريفيهم، يعني هي اف، يعني هي ار بوان le prime par rapport au temps R plus R point ER تريفي ربط. قلت لكم هذا الرمز، هذا الرمز ديال هذا الشكل راه كيكافئ ليا هو هذا بارابور ار، غير انا اللي درتو، نتوما ما غديروش، نتوما غديروا هذا ما ديروش هذا، انا كنعاود فيها وكنعاود نحطها غير باش نسهلوا الحساب علينا. غنديروا هاد القضيه هادي. المهم قلنا الا اشتقينا لي كوردوني هنايا، الا اشتقيناهم بارابور لو طون قلنا كنديرو غير ار بوان، كنزيدو غير ار بوان. هادشي راه شرحتو في الحصه الفايته، انا ما فهمتش الحصه الفايته راه ما غاتفهمش، غتلقاو واحد شويه ديال الصعوبه. بالنسبه هذا بارابور لو طون راه حسبناه في الحصه اللي فاتت، راه لقيناه هو تيتا بوان او تيتا بلس في بوان سينوس تيتا او في، هو هذا شتوه، هذا هو الديريفي ديال سميتو. يعني الا بغيتو تعرفوا كيفاش حسبناه غترجعوا للحصه اللي فاتت، يعني راه ضروري، يعني الا ما عرفتيش الحصه اللي فاتت ما غتفهمش هادشي. المهم هي بلس ار بوان فاكتور تيتا بوان او تيتا بلس في بوان سينوس تيتا او في. غادي نقادو هادشي. المهم بالنسبه لهاد الديريفي ديال ار بوان او ار سور دي تي بارابور ار، لقيناه هو ار دو بوان او ار بلس ار بوان تيتا بوان او تيتا بلس ار بوان في بوان سينوس تيتا او في. كيف كتشوفو هنايا هاد الاول تهنينا منو، هذا هو الاولاني تهنينا منو، هذا تهنينا منو. دابا غيبقى ليا هاد الثاني، ها واحد ها جوج ها ثلاثة، يعني هاد الاول هو تهنينا منو. دابا الثاني كيف كتشوفو بحال عندنا ثلاثة دي فونكسيون، واحد جوج ثلاثة، كاينه ار كاينه تيتا بوان كاينه او تيتا. قلنا الديريفي ديال ثلاثة لي فونكسيون، غنكتب الديريفي ديال ثلاثة لي فونكسيون، عندك اف جي كا، دير ليها بريم بارابور لو طون بطبيعة الحال خدامين هنايا، ولكن هنايا بغينا نديرو الماط، هنايا ها الماط هي اف بريم جي، يعني كديريفي واحد وتخلي جوج بلس اف
حتى ديريفيهم كاملين بلوس اف جي كا بريم. هادي غنطبقوها هنايا. إلا خدينا قلنا هاد الرمز هداك نحطوه هنايا مكنديروش أو تيتا بريم هنا بارابور لو طون هي شناهي؟ هي ار بريم بارابور لو طون تيتا بوان أو تيتا بلوس ار تيتا بوان أو تيتا بارابور لو طون بلوس ار تيتا بوان دي دو تيتا، يعني هادي هي الكتابة اللي صحيحة سوغ دي تي بارابور ار. هادي قلنا بما انه كوردوني يعني يكفي انك دير غير ار بوان مكاين في ار بوان تيتا بوان او تيتا بلوس تا هادي جاية كوردوني ار تيتا دو بوان او تيتا بلوس ار تيتا بوان و الديريفي ديال او تيتا تا هو راه حسبناه هو موان تيتا بوان او ار موان تيتا بوان او ار بلوس في بوان كوسينوس تيتا او في. نتمنى هادشي يكون واضح، ولا بغيتي تفهمو كتر رجعو للحصة اللي فاتت. المهم راه داكشي راه كاين في البلاي ليست، راه كاين داكشي مرتب. غادي نحطو ليكسبرسيون ديالها هي قلنا هي موان تيتا او ار بلوس في بوان كوسينوس تيتا او في. المهم الخوت انا مغادي يكفينيش انايا مع هادشي كتير، غادي نكملو هنايا. بالنسبة ل دي دو ار تيتا بوان تيتا سوغ دي تي غادي تعطينا هي ار بوان تيتا بوان او تيتا بلوس ار تيتا دو بوان او تيتا بلوس موان. دابا غير غنشر هانتوما غادي غير نشر هنايا موان ار تيتا بوان او كاري او ار. كتشوفو الحساب ديال الحصة اللي فاتت خص شحال من حاجة يعني ضروري منو. دابا هنايا عاوتاني غنشرو هادي ار تيتا بوان بلوس ار تيتا بوان في بوان كوسينوس تيتا او في ار تيتا بوان في بوان كوسينوس تيتا او في. دابا غنشوف اللي فيهم او تيتا غنجمعهم مع او تيتا واللي فيهم ار غنديرهم مع ار، يعني غادي تبقى عندي غادي نكتبها على شكل هي ار بوان تيتا بوان بلوس ار تيتا دو بوان او تيتا. يعني ملي كنبغي ننظم الحساب ديالي كندير بحال هاد الشكل، يعني لي سويفون او تيتا كنحطهم مع لي سويفون او تيتا و لي سويفون او ار مع موان ار تيتا بوان او ار بلوس ار تيتا بوان في بوان كوسينوس تيتا او في. المهم هادي التانية هاهي التانية دابا تهنينا منها. دابا بقات لينا التالتة بقات لينا هادي عاوتاني. غادي ناخدو هاديك دي دو ار في بوان سينوس تيتا او في سور دي تي بارابور ار. كنا غنديرو الكتابة ديالتنا، قلتلكم الكتابة هادي كنعاود نقولها ما كتكتبش هادي في الورقة، حنا غير ميطود انا من عندي درتها باش انكم تخدمو بها. المهم عندنا هنايا 4 لي فونكسيون، كيفاش ديريفي 4 لي فونكسيون بارابور لو. المهم عندك اف جي كا ال اش غدير؟ غدير هي اف بريم عفوا دير هي تاخد هاد تخرج وحدة على برا غدير اف جي كا هادي كاملة بريم في ال بلوس اف جي كا ال بريم اللي هي الكتابة عاوتاني انا راه طويلة شوية اف بريم فوا جي كا بلوس اف جي بريم فوا كا بلوس اف جي كا بريم كامل في ال بلوس اف جي كا ال بريم. شتو هي هادي؟ المهم راه هي هادي كاملة. دابا الإشكالية فين غتبقى دابا غنجيو نحسبو معنا هاد ار في بوان سينوس تيتا او في.
نخدمو دابا بشي هي قلنا هي ار في بوان سينوس تيتا بريم بارابور لو طون في بلوس ار في بوان سينوس تيتا ديريفي ديال في سور دي تي. مرة كنكتب انا بهاد الكتابة، مرة كنكتب بكتابة اخرى بارابور ار. كنوضح هادي هي الكتابة الصحيحة، هادي غير درتها انا كنعاود نقولها عاوتاني. المهم دابا غنديريفيو هادي. كاينين هنايا تلاتة لي فونكسيون، غادي نبداو دابا عاوتاني بهادي. هادي راه ديجا كنا حاسبينها. المهم غادي نبداو بهادي هي ار في بوان سينوس تيتا بريم غادي تساوي لينا هي ار بوان، يعني غنديريفيو هادي ونخليو الثانية في ار في بوان سينوس تيتا. قلنا هي ار بوان في بوان سينوس تيتا بلوس ار اشتقو الثانية في بوان نخليو واحد في دو بوان سينوس تيتا بلوس ار في بوان دي دو سينوس تيتا سور دي تي. يعني رانا كنديريفيو بارابور لو طون. الكتابة الصحيحة هي دي دو ار في بوان سينوس تيتا سور دي تي بارابور ار. دابا كنشوفو هاد سينوس تيتا سي ان فونكسيون دي بون دو تيتا دي تي. عندنا الا قلنا لي شي فونكسيون الا كان فيها فاريابل، يعني الا بغيتي دير فيها خصك تضرب داك الفاريابل تقسم عليه. هادي درناها حتى هي. المهم خصنا نضربو يعني هادي غادي نكتبو دابا هادشي نوضحو ار بوان في بوان سينوس تيتا بلوس ار في دو بوان سينوس تيتا بلوس ار في بوان تيتا بوان. والديريفي ديال السينوس هو الكوسينوس. كي درت ليها عندك هنا فونكسيون اف دو تيتا ديريفيها بارابور لو طون، راني شرحتها. هنا هادي هي اللي خصكم تردو ليها بها، هي دي دو اف سور دي دو تيتا فوا دي دو تيتا سور دي تي بارابور ا. هادشي اللي كاين، هادي هي القاعدة اللي درنا. هي تيتا بوان الديريفي ديال الكوسينوس ديال تيتا راه هو السينوس، هو غادي يعطينا كوسينوس. دابا هادي تهنينا منها. بالنسبة لهاد الثانية هادي راه كنا حسبناها، هادي كنا حسبناها هي موان في بوان سينوس تيتا او ار بلوس موان في بوان كوسينوس تيتا او تيتا. يعني هادشي الا بغيتو تعرفو رجعو الحصة اللي فاتت باش تفهمو مزيان. رجعو الحصة اللي فاتت، انا كنعاود نقولها، يعني الا ما عرفتيش الحصة اللي فاتت ما غادي تعرفش هادشي. منين جبنا هادي ودرنا تحسبناهم راه كاين في الحصة اللي فاتت. المهم دابا غنعوضو دابا معندناش مشكل. هادشي هذا كامل نضرب في هاد في هادي. دابا ليكسبرسيون ديال الثالثة غادي نكتبوه كامل هو ار في بوان سينوس تيتا في سور دي تي بارابور ار اللي هو ار في بوان سينوس تيتا. يعني غادي نعوضو هادشي هذا هو اللي خرج لنا هنايا غنعوضوه هنايا. يعني هي ار بوان في بوان سينوس تيتا بلوس ار في دو بوان سينوس تيتا بلوس ار في بوان تيتا بوان. كيف كتشوفو هنايا الكوردوني سفيريك شوية طوال، داكشي علاش خليت ليهم الحصة ديالتهم الرسم. بالنسبة ل ار في بوان سينوس تيتا غادي تبقى وغادي نضربوها في هادشي هذا، نضربوها في هادي. غنعملو واحد في بوان وغنعملو بالموا تا هو نعملو بيه ماشي مشكل. المهم غادي تبقى هي بلوس لا موان ار في بوان او كاري سينوس في بوان او كاري سينوس تيتا هادشي كامل نعملوه سينوس تيتا او ار بلوس كوسينوس تيتا او تيتا. دابا غنقادو هادشي اللي مع او ار غنحطوه مع او ار، اللي مع سميتو اللي مع او في نحطوه مع او في، اللي مع او تيتا نحطوه مع او تيتا. هادي ما عندناش فيها مشكل، يعني غتبقى هي ار بوان في بوان سينوس تيتا بلوس ار في دو بوان سينوس تيتا بلوس ار في بوان تيتا بوان كوسينوس تيتا او في موان ار في بوان او كاري سينوس تيتا او كاري سينوس تيتا او كاري او ار موان ار في بوان او كاري كوسينوس تيتا او تيتا. هذا هو ليكسبرسيون ديال الدالة اللي فيها 4 لي فونكسيون. هي هادي
هي هادي. المهم راه هي هادي لي فيها 4 لي فونكسيون ار في بوان سينوس تيتا او في بريم بارابور لو طون. دابا صافي هادي هي التالتة. التانية حسبناها، التالتة التانية ها هي ار تيتا بوان تيتا. دابا غنجيو هادشي كامل، هادشي لي خرج من هنا غنعوضو عاوتاني، نحيدو هاد الورقة عاوتاني. قلنا لا فيتيس هو سوتخوف لا فيتيس لا فيتيس لاكسيلاراسيون. لاكسيلاراسيون نعاودو نكتبوها. لاكسيلاراسيون غاما ام بارابور ا ار ايكال ديريفي ديال ار بوان او ار سور دي تي بارابور ا ار بلوس ديريفي ديال ار تيتا بوان تيتا سور دي تي بارابور ا ار بلوس ديريفي. خوت لا جاكم هادشي قاصح راه غير حيت مقريتوش الحصة لي فاتت، حيت مدخلتوش متفرجتوش فيها. المهم راه كاينة في بلاي ليست، ضروري خصكم تفرجو فيها سور دي تي بارابور ا ار. هادا حسبناه هادا حسبناه هادا حسبناه. دابا غنجيو غير نعوضو، ولكن التعويض ردو معايا البال مزيان. بالنسبة للديريفي ديال دو فونكسيون عطاتنا هي هادي، عطاتنا ار دو بوان او ار بلوس ار بوان تيتا بوان او تيتا بلوس ار بوان في بوان سينوس تيتا او في. الأولى هادي هي لي عطاتنا الأولى. بالنسبة للثانية عطاتنا بلوس ار بوان تيتا بوان بلوس ار تيتا دو بوان. بالنسبة كاين لي كيقولي هادشي راه طويل راه ميحطوش لينا، يقدرو يحطو ليك ويعطيوك تيتا بوان تيتا مثلا كونستونت وتمشي ليك تيتا، يعني متبقاش تحسب تيتا، يعني بتهنى منه وبدا هادشي صغار. ولا يعطيوك ار كونستونت، يعني ضروري خصك ترد البال وصافي. يعني يقدرو يحطو ماشي قاصح زعما يحطو لكم كوردوني، غير يعطيكم شي واحد كونستونت ويقول لكم خدمو، يعني بحال بيسهلو عليكم شوية الحساب، يعني بينقصو عليكم شوية الكتبة. صافي هادي هي الثانية. هذا هو ليكسبرسيون ديال الثانية. ليكسبرسيون ديال الثانية هو هذا، بدا من هنا. بالنسبة ليكسبرسيون ديال الثالثة تا هو تبارك الله قداش ار بوان في بوان سينوس تيتا بلوس ار في دو بوان سينوس تيتا. هو راه مصعيبش هادشي، راه غير حساب غير حساب. غير رجعو الحصة اللي درنا راه غادي تفهمو ان شاء الله. راه ضروري، راه كنعاود نقول هاد الحصة اللي درنا راه ضرورية. موان ار في بوان سينوس تيتا في بوان او كاري سينوس تيتا او كاري. هنا كان خاصنا واحد سينوس مدخلتوش، يعني سينوس تيتا هنا وهنا او كاري. هاهي نتنا ملي دخلت هادو محسبتوش. سينوس تيتا ار موان ار في بوان او كاري سينوس تيتا كوسينوس تيتا تيتا. دابا حاجة وحدة اللي بقات لينا هما ديال ار مع ديال ار وديال تيتا مع تيتا وديال او في مع او في. نقادوهم تا هما، يعني ماشي مشكل. نحطو تساوي هنايا. غنشوف ديال ار الأولى ار دو بوان. شوف عاوتاني واش عندي شي ار أخرى. عندي هي موان ار تيتا بوان. شوف واش عندي شي ار أخرى. هاهي موان ار في بوان كاري سينوس كاري دو تيتا. هادو كاملين هما ديال او ار. انا بالنسبة لهادي راه او في هادي، راه او في هادو او ار. دابا ندوزو ديال او تيتا. شكون هما لي سويفون او تيتا؟ عندي ار تيتا بوان. شوف واش كاين واحد ار تيتا بوان اخرى غتكون ضروري. المهم ها هي ار تيتا بوان وها ار تيتا بوان، هي جوج بلوس جوج ار بوان تيتا بوان. الأولى حيدناها، شوف عاوتاني بلوس ار تيتا دو بوان. نمشي عاوتاني نقلب واش كاين شي تيتا أخرى. هاهي هي الأخرى، يعني موان ار في بوان او كاري
سينوس تيتا كوسينوس تيتا هادشي كامل. خوت راه تقطع ليا الفيديو. نوريكم غير واحد الخطأ كنت درتو هنا، هو تيتا بوان و كاري. هنايا كاينة تيتا بوان و كاري، علاش نتوما غير في النص شفتو هنايا مزيان. عندنا ار تيتا بوان، هادي هي التانية، ار تيتا بوان موان تيتا بوان او ار، تعطينا هي موان ار تيتا بوان او كاري او ار. هادشي اللي كاين. ها هي نيت عاودت كتبتها هنايا، هادشي اللي كاين. المهم هادشي اللي كتبنا هنا غادي نوضحوه. دابا قلنا لي سولفون ار غادي نحطوه مع ار دو بوان، ار دو بوان سولفون ار مكاينة حتى شي وحدة ار دو بوان، مزيان. موان ار تيتا بوان و كاري، ها هي ار. واش كاين شي وحدة خرى عاوتاني؟ شحال عندي من كومبوز؟ عندي ثلاثة، عندي هذا وهذا وهذا. موان سولفون ار مكيتشابهوش، موان ار في بوان سينوس تيتا و كاري او ار، تنيت منو. دابا ندوز ديال او تيتا. او تيتا عندي ار بوان تيتا بوان او تيتا، ها واحد ها جوج و هادو ها تلاتة. غنشوف واش عندي هاد ار تيتا بوان فشي بلاصة. كاينة هنا هاهي، يعني هي جوج ار بوان تيتا بوان بلوس. يعني دابا اش كندير لي سولفون كننظم هادشي. ار تيتا بوان او تيتا بلوس ار تيتا دو بوان. علاش؟ ها نتوما قلبونا ار تيتا دو بوان مكايناش هنا شي وحدة كتشبه ليها، بقات غير هادي غادي نحطها. موان ار في بوان او كاري سينوس تيتا كوسينوس تيتا او تيتا. هادشي اللي كاين بالنسبة للفيكتور او تيتا. بالنسبة للفيكتور ديال او في غادي نشوفو هنا مزيان عاوتاني. او في فين هما او في؟ ها واحد ها جوج و ها تلاتة قداش. غنشوف هاد ار في بوان سينوس تيتا واش كاين شي واحد خور كيشبه ليه؟ هنا مكاينش، هنا كاين ها هو. شوف واش باقا شي حاجة؟ مبقاش. يعني هي جوج ار في بوان سينوس تيتا، يعني المجموع ديالهم. بالنسبة للتاني ار في دو بوان، بالنسبة للتاني ار في دو بوان سينوس تيتا كيشبه ليه تا واحد. المهم ها هو. بالنسبة ل ار تيتا بوان في بوان، ار تيتا بوان في بوان كوسينوس تيتا، ها هو واحد بحالو. ار في بوان تيتا بوان كوسينوس تيتا بحال بحال، يعني كاينة جوج. هادشي اللي كاين. بالنسبة لواحد الحالة خاصة هي اللي دابا إلا شافو شي وحدين هاد الفيديو غادي يقول لي خويا هادي راه كتيرة ولا هادشي راه ماشي تاليه. يعني ما غادي يقدروش يحطو لينا في كونترول، يقدرو يحطو ليكم في كونترول ولكن بواحد الطريقة اللي هي ذكية كيحطوها الأساتذة. هما كيعطيوك الغيوم مثلا كونستونت. إلا عطاوكم الخوت الغيوم كونستونت من ديبار الخوت بتهناو من شحال من حاجة. عندكم لا فيتيس ان بارابور ار هي ار بوان ار بلس ار تيتا بوان او تيتا بلس ار في بوان سينوس تيتا. ديجا نتا ملي حسبتي لا فيتيس قلنا ار كونستونت، يعني هذا كله مشى تنيتي منه. شحال بقى عندك؟ بقى عندك هنا ار تيتا بوان او تيتا، يعني بقات عندك الديريفي ديال جوج فونكسيون. ار بتخرجو، قلنا الا كانت حاجه كونستونت كتخرج من الديريفي. كيبقى عندك هنا دو فونكسيون تخرج عاوتاني ار، بيبقاو ثلاثه لي فونكسيون. بيسهل عندك الحساب. بالنسبه لحنا نقول لك الحساب اللي بيخرج، نتوما غادي تحسبوا هذه ان شاء الله. لا بيتو تخدموا راه غادي تخدموا، غادي تحسبوا هذه بالطريقه ديالتكم. عندكم الديريفي ديال ثلاثه لي فونكسيون كيفاش داير، الديريفي ديال جوج فونكسيون راه وريتكم كيفاش ديروا ليه، وغادي تخرجوا غير ار، وغادي تشوفوا واش غادي تخرج لكم نفس هاد الريزلت هادي. بالنسبه لي شنا كاما عندنا ار دو بوان كونستونت غادي تمشي، غادي تبقى عندي موان ار تيتا بوان و كاري. كاري هذا موان ار تيتا بوان و كاري، يعني هي موان نعمل واحد موان ار. اش غيبقى عندي؟ غتبقى عندي تيتا بوان و كاري بلوس في بوان و كاري سينوس تيتا او ار. هاد التيرم الاولاني. بالنسبه للثاني غنشوف واش كاين شي اشتقاق ديال ار. كاين، ها هو مشى، هذا مشى. اش غادي يبقى؟ غندي واحد ار هنا و ار هنا عملت بها، غتعطيني هي تيتا دو بوان موان في بوان و كاري سينوس تيتا كوسينوس تيتا او تيتا. وبالنسبة ل في عندي هنايا هذا مشى حنت فيها ار بوان. ها هي حنا قلنا بالحالة ملي كيكون عندك ار كونستونت، يعني من الديبار ماشي غادي تجي تحسب هادشي كامل عاد تجي تقول لهم راه ار كونستونت، لا. من الديبار من هنايا انا كنوريك غير اش بيخرج لك دابا. من هنا غادي تخدم، ولا خدمتي هادي اشتقيتيها وهادي اشتقيتيها، قلنا ار كتخرج على برا راه غادي يخرج لك هادشي. المهم هنايا غادي نشوفو عاوتاني في قلنا هادي مشات، عندي ار هنا وعندي ار هنا عملت به. ممكن هي جوج في بوان تيتا بوان كوسينوس تيتا بلوس في دو بوان سينوس تيتا سولفون او في. بالنسبة لهادشي اللي كاين اخوت. بالنسبة اللي بيفهم هاد الحصة مزيان خاصو يراجع الحصة اللي قبل من هادي، راه غادي نرقم الحصص، غادي يوري داكشي بالترتيب. وضروري تشوف الحصص الاخرين باش تعرف كيفاش ديري في لي فيكتور دو باز هما او ار او تيتا او في، كيفاش ديري فيهم بارابور لو طون. انا هادوك شرحتهم بواحد الطريقه اللي شرحتهم يعني ما فيه الكفايه، يعني كنتمنى داكشي يكون واضح. وكيفاش تكسبريمي اورو اون فونكسيون دو ار
و تيتا حتى هي راه شرحتها، يعني الدريفي ديال الأوفي راه هو نفسو، يعني داكشي كامل شرحتو، يعني عاودو الحصة مزيان و راه غادي تفهمو ان شاء الله. و هادشي اللي كاين الخوت، كنتمنى تكون الحصة عجبتكم، و نتمنى الخوت دعمونا الخوت بشي اشتراك ابوني زعما، و لا عندكم شي تساؤل ولا شي حاجة قولوها لي في كومونطير، عندكم شي إشكال خاصكم شي حاجة مقلناهاش نديروها ان شاء الله. هادشي اللي كاين الخوت، و كنتمنى هادشي يكون واضح، و الله يسر لكم الخوت و بالتوفيق ان شاء الله. و إلا عجبك الفيديو الخوت ديروا واحد جيم، متنساوش الخوت الطلب، والله يسر لكم الخوت.